هكذا. شوف مانيش نزيد شهر، كنا نهار السبت ما نصبش حنا l'entreprise تاع الكابل، وين راه؟ يلعب بكم ولا هو يحكم فيكم ولا انتم تحكموا فيه؟ شكون يحكم في المقاول؟ ماشي باين عليك. انت vice-président، سبحان الله، vice-président يحكم فيك المقاول. يعطى des engagements قدامي، قال لي مادام نهار السبت ما تصيبينيش، صيبيني posé ال câble، ورا الكابل. شوف انا les délais ما كاش نلعب فيهم، un délai c'est un délai، parce que مور ما يبوزي الكابل كاين chantier واحد اخر يجي espace vert يغرس، كاين نستنى هو يخرج لي، انا يخرج لي le 15 جوان. عيط له يجي يخدم هنا، عيط له دوك راني هنا، يجي يبوزي الكابل. اليوم ما نصيبوش، il y a un décalage. قلنا اليوم يخدم l'espace vert، وشنو هي الاسباب؟ اليوم مادام خدم la partie اللي طلعت ابو زاروره. كيفاه؟ خدم من عنده زوج خدامين، قول لي renforcer، هذا chantier كبير، ما يجيبليش بدون برويطات، يجيب الخدامين ي renforce. قلت له تخدم في الليل باش تربحوا الوقت. عيط له من فضلك، عيط له راني هنا نشوفو هنا كي يبدا يخدم الاشغال، je veux le voir. انتم والفتوا في سكيكدا غير في الكواغط، المواطن سكنتو في الكواغط، الاشغال درتوهم في الكواغط، الالتزامات في الكواغط، وفي الميدان لا حياة لمن تنادي. لازم تتغير الطريقة.